2011 عاشت تونس ثورة الياسمين، ثورة الحرية والكرامة، لكن بعد مدة تغيرت برشا أمور وتحولت فرحة سقوط النظام القديم إلى كابوس كبير. البرشا أمهات وعائلات شافت صغارها تسافر في قوارب الموت إلى إيطاليا، تسافر إلى المحرقة والهلاك في سوريا والعراق وغيرها، ومن الضعف عملنا قوة. There are a lot of Tunisian fighters in Syria because Tunisia is a country where some people in power encourage people to leave for jihad. من دموع أمي وبرشا أمهات ووجيعتهم على كبدتهم تولد حلم، وبالتطوع تطوعي أنا وعديد العائلات والأمهات والمساندين قمنا بحملات توعوية وتحسيسية، عملنا وقفات احتجاجية، شاركنا في برامج تلفزية وحصص إذاعية، ونشرنا عديد المقالات الصحفية، وقابلنا برشا مسؤولين. دفعنا على حلمنا، دفعنا على حلمنا. نعم عندنا حلمنا انه كل عائلة كل يرجع لها صغيرها ويعيشوا بكل محبة وسلام في جمهورية تونس العزيزة.